لا اله الا الله. هاد الادمي الله يهديه كيخليها هكا الحطب هكا في الطريق، ويخلي الجريد ويخلي يدوز الادمي ويدوز بهيمه. واحد ضربو شوكه في رجلو ولاش. الله يكون هذا حدا عاود هذه الدار، عاود ما يكونش عاود خارج ولاش. وحده حداو. اي سيدي حداو. اش كاع فرحت. حبيب الله. هذا الشباب سمعت. ايوا فين راك؟ انت اللي فين راك؟ ايوا هاد نشوفوك. اخيي. اي هاني منا. واش ما داري باك بسطوح؟ فين راك؟ هاني في العمارة الفوق، هز راسك. مالك اصاحبي؟ راك دائما كتشوف غير لتحت لتحت. كطلع عليها من العلالي كاع. هيا اش داكشي؟ هود مينو زود. واش كاين على شنو هو ولا الخوا الخاوي؟ الخير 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 والاجر. واخا دنيا واخره. حتى هاد حدا كتيلو واش كاين على شنو هود؟ يعني يكون ما كاين علاش تهود كاع، ما نجي ونطليطين ونجي لعندك. راه بغيناكم غير على نفعكم وعلى خيركم وعلى الخير. ولا جايين بستة. يا لطيف الادمي. اسيدي واش راك وحدك ولا ستة معاك هنايا عاطينا على الكلام؟ اسدي حدا. غير بوحدك كطبخ كي القدرة. كي درت؟ انت اللي كي درت. هانيه. اش داكشي؟ ايوا الله يرحم اللي خلاك. ما خبيت عليك، راه جاياني واحد الصويره. اييه. لعند هذا الولد. اييه. ياك حضيت؟ حضيت. اي راه بغيت نقاد له شي وريقات وشي مسايل. ايوا الله يرحم اللي خلاك. اييه. الا ما كانش الله يسهل عليك. انا ما عندي لا فلوس لا، هي اللي دار هكا جيت تسلف عند حدا. ما عندي فلوس اسيدي. ما عندي فلوس. وهي بلاتي. واش عمرني انا جيت تسلفت عندك؟ عمرني جيت قلت لك اعطيني حتى بصله باش دروك جاي انت داد باغي يقلع الباب من موضعو شوية راه سلفني. منين جبت انت هاد القول ومنين جبت الكلام؟ احدا ما خليتنيش حتى نكمل هضرتي. انت ضيعت الباب ما كانش هكا. اش ضيعتك انا؟ عاود حدا بغيت عاود تلصق لي مونتي ما درت لا بيدي ولا برجليا. خلينا نكمل لك ايوا هضرتي. وكمل ايوا. انت كتلقفني ما كتخليناش كاع نعيدو. عندك لاجا زيد. راه قلنا لك بغيت نمشي لعند هذا الوليد. سير ولا بعد. هي زيد. ايوا حنا فيه دابا القضية وما فيها البريويط. ما جاتش نخليها في الدار. ديه معاك. اش ندي معايا؟ اش ندي معايا بروين؟ فين غادي بعدا؟ ايوا غادي الى كتاب لهادي طنجه. طنجه؟ اييه. لا طنجه ما فيها براوط. دي معاك البراوط. احدا. واش الله ينعم. واش عمرك شي واحد مسافر وكيدي معاه برويط؟ ولا ما بقى حد في الدار كاع اللي تخلي معاه البرويط. شكون اللي بيبقى؟ وهو كاع ما بقى حد وبقى البرويط في الدار زعما بيجوع. راه هي على مصلحتك اودي حدا. فين كاينه مصلحتي انا في البرويط؟ قلنا الله يكثر من مثالك نخليهم في البرويط. راك عارف الادمي. راه كيبغي واحد يجيب خنيشه ديال الطحين ولا يبغي يجيب شي حاجة هكا للبهيمات ولا شي حاجة. الله يرحم اللي خلاك نخليها عندك. باش تبقى اللي فاده حتى واحد ما راك عارف راه كاين برويطي وبرويط. هذا سيدي حمد راه الا مشى برويطي وبقى برويطي غادي يولي عليه الدرك. كتسمى انت دروك كتقرا حر الناس. ورافد له الهم كثر من اللي رافد الهم من راسك. ايوا راه ما جاتش نمشيو نخلي البرويط. ما لقيت عند من نخليها من عند حبيب الله بحالك نيت وبحال وجهك. ودي القضية. نعم. خلي البرويط وجيب حتى الباكش داك اللي عندك والموتور كاملة خليوه هنايا باش حتى اللي بغا موتور ولاش نعطيه له. اوهو باقي انا باقي نخلي لك الموتور حدا. نخلي لك الموتور. اش مصابك هي تركب هذيك تعقل نهار خليته لكم ماشي كتهز به البلايص. اش ثلاثة ولا اربعة بلايص. الناس موتور تهز عليه البلايص حدا. موتور كان مصطلح حتى يمشي بعدا شي حاجة اللي اسميتو كتهز عليه اكثر من القياس. لا خلي انا البرويط. حنا هز بها. الله يكثر مثالك. الله يرحم لك الوالدين. راه راك انت تدي لاجر. راك تدي لاجر. واحد شوية يجي يدق عليك واحد راه البرويط شوية يدق عليك البرويط. في سبيل الله. بقى زاد هنا كي اش كيقولوا له كي ال facteur بلا اجارة. وفي سبيل الله الا ما بغيتش عاود نمشي شي واحد اخر. انا راه ما فضلتك. قدام عباد الله. جيت لعندك انت الاول وقلت حبيب الله حدا راه ما يردنيش نخلي عنده البرويط باش عباد الله ولا دامي يدير لي فاده. ولا احتاجيتو خدم به. انت الاول، انت الاول فوق ما احتاجيتو خدي الغرض. ها هو الله يرحم لك الوالدين، واللي عطيتو له الناس يردوا لك كيما. ايوا باغي دير الخير وباغي تقاتمن. ايوا سبحان الله، زعما الا مشى شي واحد سميتو نيت يغرمو الا ضيعوا ولاش غرمو. اييه حطو كنحط بالك تمثالك صافي بالك الحال. الله يخطيك اودي اخي. تهلا جيب لنا شي cadeau معاك من طنجه. مرحبا اخي حدا عندك جيزات الزاوي. الله يخليك خلاك. ايوا صافي تهنيت عليه. صافي ها عليه تهنيت. حطوه تما. هادروك ماشي شغلك. صافي دروك صافي دازك الكلام. والله يرحم والديك تهلا فيه. وعندك اسميتو يضيع ولا شي لا ضاع نيت راك في البلاصة الله يكثر مثالك. واخا الله يخطيك. اييه شطلع هذا اش كيقول لها؟ خلافه والتوامي اني منه. هاد الجيه ارواح. خليتك لهاد الجيه وعاود داز الجيه. جاتني الشمس. قول لي كي ساعة. صافي شدات شدات شدات. قبض البرويط. قبض البرويط. واش قاعد يقول لك تما شتو بحال الا كيعيد؟ راك عارف حداك سيلو الكلام ما كيسكتش. راه دروك بحرا المهم حصلت. صافي المهم شد البرويط. المهم راه شدو سالا كلام. ندوزو الله اعلم الخطة الثانية. ايه نشوف اش بغينا نديرو. ايوا نشوف اش شوفوا اش غنى. حقاش قضاو لي انا الفلوس نمشيو. ايوا راه القضية خصنا نجددوه. لا لا الله شوف حدا هاد المرة راه ضربه شينا النيت غادي تجي ما غادي يفهم والو باش ما نتعطلوش. يا كمال شوف التمر ما شاء الله التمر تبارك الرحمن. هذا بيقولوا له المجهول. المجهول هذا اغلى انواع التمر بالبلد. ابغى اشتري الفيرما كلها. تشتري هاي الارض؟ هي ان شاء الله ان شاء الله راح تشتري كل هالارض. ابغى اشتري البلاد كلها انا. راح تشتري قال مجهول، راح تشتري الارض كاملة، راح تشتري الفيرما، تشترينا نحن ايضا، تشترينا يا بتتفلى علي؟ الخلافة كاين اللي راك تيقس راسك عام الله. لا حيت كنلبس اللحية وكنلبس الحوايج. واخا كنكون ما عندي والو ولا فلوس لا حتى كنحس براسي بريال. ايوا شتك الناس بقيت وغير خلينا باش كتسمان كتعنت عليا. لا باش نولفوا الهضرة باش حيت نمشيو. راني شتك خلاص بالنسبة للهضره راه ما عندي ما يتسالك. نمشيو لحدا باش ندهشروه. لا حدا ماشي غادي يتدهشر، راه غادي يتقعد من بلاصتو. يلا ايوا نمشيو يلا. هاد المجهيله زينة الناس. يا تبارك الله ها هي تقول انا اللهم بارك. خلاف نمشي عاد عاود. الخلافة. ايوا ها حنا عاود قال لك خليجي. الخليجي.